السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الثانوية العامة. اليوم يا جماعة إن شاء الله نشوف نحل مع بعض نموذج رياضيات كمي. أول سؤال عندي يا جماعة بيقول لي كم نصف في ثلث ربع 1468. الحقيقة يا جماعة الرقم ده في الأساس الحل ده مفيش ولا إجابة صح، إنه ولا إجابة صح. ليه؟ لازم الرقم ده يقبل الاسم على 2 وعلى 3 وعلى 4. طب هيقبل الاسم على 4 مثلا، على 2، على 2 ماشي عشان أول أحد 8. طب التلاتة يا شباب امتى يبقى اسمها 3؟ لو كان مجموع العدد يبقى اسمها 3. اجمع كده 8 زائد 6 14 و4 18 1 19 3 أكبر قسم. تمام كده؟ فتلاحظ عندك في كتاب منصف كاتب لك إيه؟ أرقام مشابهة، معناها إن ولا إجابة صح. طب افرض كان الرقم ده يبقى الاسم على 2 و3 و4، أعمل إيه؟ أقسم مرة على 2، مرة الباقي على 3، والناتج بره يا جماعة أقسم على 4، يطلع في الآخر الحل اللي هو في منصف الرقم ده. تمام كده؟ طيب السؤال التاني بيقول لي ألف باء جيم عين، ألف باء عين جيم وباء جيم دال هاء مستطيلان. احسب مساحة الشكل يا جماعة ألف باء عين جيم اللي هو إيه؟ المثلث ده المستطيل ده. ألف باء عين جيم اللي هو ده كده يا جماعة. تمام كده؟ طب المرة اللي عندي المستطيل اللي هو ده اللي هو هاء دال جيم باء معروف طوله ب2 وعرضه ب1، المساحة بتساوي 2 في 1 بكام يا جماعة؟ ب2. طب المثلث ده يا جماعة قد إيه منه؟ المثلث ده تلاحظ كده مثلث مشترك مع المستطيل في القاعدة اللي هي باء جيم. تمام كده؟ والهاء ده يوازي هاء باء، يبقى ده تساوي نص بالظبط، ده نصه. طب هو كله على بعضه ب2 يبقى ده ب1، ده يا جماعة يساوي 1. طيب بالنسبة ده يا جماعة هو 1 أهو، مستطيل اللي هو ألف باء جيم د مثلا ده ألف باء عين، ألف باء عين جيم، معلش ألف باء عين جيم. طيب كل مساحته قد إيه؟ ضعف مساحة مين؟ المثلث ده اللي هو باء ألف جيم، يبقى ده كمان ب2 أختار 2. تمام كده؟ يعني هو مستطيل مشترك بين الاتنين يعني. إذا ولد أحمد قبل خالد ب4 سنوات، الفرق بينهم يعني 4 سنوات. عمر خالد الآن 7 أتمان عمر أحمد. كم عمر خالد الآن يا جماعة؟ يعني أنا عندي خالد إلى أحمد، خالد 7 إلى 8. تمام كده؟ هنا يا جماعة هجرب، وقال لي هجرب الحلول أهو. حط مثلا دي خالد ب28 وهدي عمر مين؟ عمر أحمد، أعتبره س. لو الفرق بينهم طول 4 يبقى الإجابة صح. يلا جيب س إزاي؟ ضرب تبادلي. س هتساوي 28 ضرب 8 اسم 7. اختصر دي مع دي فيها 4 في 8 ب32. تمام كده؟ 32 ده يا جماعة طرح مين؟ طرح 28 يساوي 4 سنوات، تبقى هي إجابة صحيحة 28. السؤال الثالث احسب مساحة المثلث وجيب لي يا جماعة المعلومات. دي 30 طبعا، ده زاوية دي بتساوي دي بإيه؟ بتكون بالرأس، دي كمان 30. طب دي يا جماعة 120، دي هي زاويتين إيه؟ متكونتين على المستقيم. الباقي 180 كام؟ الباقي 60، يبقى 60 يا جماعة. لما دي 60 و30 مجموعهم 90، إذا دي 90. يعني ده مثلث إيه؟ قائم الزاوية. تمام كده؟ ضلعين القائمة يا جماعة عندك 4 والتاني ده مجهول س، ده 5. أجيب ده إزاي؟ أنت تكون حافظه من فيثاغورس أو تحسبها عادي. جذر التربيعي 5 في 5 ب25 و4 في 4 يا جماعة ب16، تروحوا طبعا من بعض يديني الجذر كام؟ 9 اللي هو 3 يعني. 3 ده 3. طيب المساحة بتساوي يا جماعة، مساحة المثلث بتساوي إيه؟ نص القاعدة اللي هي 3، الارتفاع اللي هو 4، أو العكس، 4 هي قاعدة وده ارتفاع، مش مشكلة خالص. نص الأربعة ب2 في 3 بكام؟ ب6، يساوي 6. السؤال الرابع خامس، قارن بين 60 تربيع أو 23 ضرب 60 زائد 37 ضرب كام؟ 60. تلاحظ يا جماعة هنا مشترك 60 و60 صح؟ وده مشترك بره يبقى 60. باقي لك إيه؟ 23 زائد 37، يعني 60 ضرب كام؟ اجمع يديني كمان 60. هي نفسها 60 تربيع، والطرف الأول ألف برضه يا جماعة 60 تربيع متساوية، نختار جيم. جيم متساوية. السؤال السادس، إذا كان الفرق بين عمر الأب وابنه 20 سنة، فما الفرق بين عمرهما بعد 8 سنوات؟ هل الفرق هيتغير يا جماعة مع مرور الوقت؟ طبعا الفرق ثابت. الفرق بيني وبين
مثلا ابني 20 سنة، بعد 50 سنة هيبقى برضه الفرق يا جماعة 20 سنة، مفيش فرق. السؤال جميل جدا يا جماعة والكل بيقع فيه. بيقول لي قارن بين 25 أس س، معلش أنا آسف، إذا كان 25 أس س بتساوي 5 أس ص، قارن بين س وص. حاول الأول يا جماعة خلي المقام زي المقام، أو الأساس زي الأساس، الأساس زي الأساس. يبقى دي عبارة عن 25 عبارة عن كام؟ عن 5 أس 2 أس س، يعني هي نفسها 5 أس 2 س، نضرب الأس في بعضه، ده بيساوي 5 أس ص. الأساس بيساوي الأساس، يبقى الأس يساوي الأس، 2 س بتساوي ص. هنا تقول لي يا عم المهلة الأولى إن ص أكبر، طبعا 2 في س بتساوي أكبر ص تحت. طب نجرب هي أرقام، حط س مثلا بتساوي 3 مثلا، س بتساوي 3 يا جماعة، وشوف يبقى ص بكام؟ 2 في 3 ب6، يبقى ص بتساوي 6. طب حط س بسالب 3، جرب كده معايا، يبقى ص هتساوي كام؟ 2 ضرب سالب 3 بسالب 6. هنا الحالة الأولى يا شباب، الأولى كانت ال6 أكبر، الحالة التانية كانت سالب 3 أكبر. طالما اختلفت اختار د وأنت مطمن، البيانات غير كافية، المعطيات غير كافية. هند تزور والدها 3 مرات في الأسبوع، كم مرة تزور في السنة؟ علما بأن السنة يا جماعة 364 يوم. هنعمل إيه؟ هشوف يا جماعة السنة دي فيها كم أسبوع؟ 364 أقسمها على كام؟ على 7، أشوف فيها كم أسبوع وأضرب الناتج في كام؟ في 3. يلا 36 على اسم ال7 فيها 5 وبقى معانا 1، بقت 14. اسم ال7 ب2، يبقى عندي يا جماعة 52 أسبوع، اضرب 52 أسبوع في كم مرة في الأسبوع؟ 3 مرات، هيديني 156، يعني هتزورها في السنة 156 مرة. مربعان الأول طول ضلعه 2 سنتي والتاني طول ضلعه 7 سنتي، قارن بين 4 أمثال المحيط الأول ومحيط التاني. طب يا جماعة نجيب الأول، المحيط الأول بكام؟ ضلعه 2، يبقى أضرب 2 في 4 بيديني 8. ده محيط مين؟ الأول، هو علي 4 أمثال، اضرب في 4 يا جماعة، كان 4 في 8 بيديني 32. طب المحيط التاني كام؟ الضلع ب7، يبقى 7 في 4 ب28. طبعا الأول أكبر من التاني يا جماعة، اختار ألف، الأول أكبر. السؤال العاشر، إذا كان مجموع أموال أحمد ومحمد 22 مليون، مجموع أموال أحمد وإبراهيم 21، مجموع أموال محمد وإبراهيم 19، كم أموال أحمد بالملايين يا جماعة؟ أحمد فقط. أعمل إيه؟ كتبها كده في شكل معادلة يا جماعة. لو قلنا أحمد زائد محمد ب22، طيب أحمد برضو زائد إبراهيم ب21، طيب محمد زائد إبراهيم ب19. تلاحظوا يا جماعة لو جمعنا كل المعادلات مع بعضها هتلاقي مثلا أحمد مكرر عندك مرتين، طيب ومحمد برضه موجود مرتين، إبراهيم برضه موجود مرتين، تمام كده. طب نجمع كله يا جماعة، عندك في الآخر إيه؟ عندي 2، يبقى أحمد زائد محمد زائد إبراهيم بتساوي، اجمع كله مع بعضه. لو جبنا الواحد هنا بقى 20 عندك اهي، وكمان 2 وواحد 9، 2 وواحد 3 و9 2 12، بقى دي 3 و2 يا جماعة 62. طب لما اقسم يا جماعة على 2 وعلى 2 يبقى كلهم بكام؟ يبقى عندك أحمد زائد محمد زائد إبراهيم نص 62 اللي هي 1 وكام؟ و30. طيب وطلب مني إيه؟ طلب مني أحمد بكام؟ أحمد بس، صح كده؟ طب محمد وإبراهيم بكام يا جماعة؟ ب19، صح؟ تروح الطرف التاني يبقى أحمد بس بتساوي 31، طرح 19 هتساوي 12. السؤال التالي، الجذر التكعيبي ل 343 بتساوي كام؟ طبعا دي بكون حافظها يا جماعة، الحاجات دي أساسيات تكون حافظها، مربعات الأعداد ومكعبات الأعداد. بس افرض أنا مش حافظ، أعمل إيه؟ والله أجرب. 5 في 5 في 5، هل هيدي الرقم ده؟ طبعا 5 في 5 في 25، في 5 ب125 يا جماعة، ما ينفعش ال5. طب 6 في 6 في 6
دول 36 يا جماعة. اضرب كام في 6؟ لازم يكون أوله إيه؟ أوله 6، متنفعش برضه. طب السبعة في 7 في 7 دي 49 يا جماعة. 49 ضرب 7، 7 ضرب 6 9 معلش ضرب 7 63. أولها 3 يا جماعة صح أهي. أكمل. طب 4 في 7 ب28. كان معانا كمان 6 يبقى 34. يبقى الإجابة صح يا جماعة هو مين؟ السبعة. وأنا بحل السؤال ده بالتجريب، بس الأفضل أكون حافظ مربعات الأعداد ومكعبات الأعداد يا جماعة من 1 إلى 30 على الأقل. السؤال التالي: إذا كان ألف ناقص باء ب3 وجيم ناقص باء ب5 وجيم زائد د بتساوي 1، أوجد قيمة ألف زائد د. إزاي يا جماعة أحسب من المعادلات دي إلى ألف زائد د؟ يعني تلاحظ الباء تروح مع الباء. طب هنا الباء بالسالب وهنا كان الباء بالسالب يا جماعة، يروحوا مع بعض؟ مستحيل. يبقى أنا ممكن أطرح المعادلة الأولى طرح التانية زائد الأخيرة يا جماعة. أنا أقول له كده ألف ناقص باء هي الأولى زائد، لا معلش أنا آسف، طرح جيم طرح سالب في سالب موجب كام؟ باء زائد أجمع الأخيرة كمان جيم زائد د. واضح كده؟ هتساوي إيه يا جماعة؟ أنا عملت هنا إيه؟ الأول شوف سالب باء تروح مع مين؟ مع موجب باء. سالب جيم مع موجب جيم يا جماعة، أصبح ألف زائد د بس. يبقى ألف زائد د. طبق الكلام ده على الأرقام التانية. يبقى 3 ناقص 5 زائد 1. 3 ناقص 5 بسالب 2 زائد 1 يدينا سالب 1. فصل ب 25 طالب. اختار المعلم 11 طالب للسباحة و19 طالب للرماية، ما عدا طلاب مشتركين يا جماعة في السباحة والرماية مع بعض. هنا بحل بطريقة إيه؟ شكل بين يا جماعة. هو أخلي مثلا السباحة دي سباحة وهنا رماية. تمام كده؟ السباحة يا جماعة 19 بس. إيه خلي بالك لكل 19، يعني في منها أرقام هنا وأرقام هنا. تمام كده؟ بس خليها مجازا كده يا جماعة. الرماية عندك 11. الكل على بعضه كام؟ الكل 25. طب أعمل إيه يا جماعة؟ أجمع ده مع ده واطرح 25. يبقى 19 زائد 11 طرح 25 دي بكام؟ 9 و1 10 2 و1 30 يا جماعة. 30 ناقص 25 دينا كام؟ 5. يبقى عندي هنا مشترك 5 يا جماعة. لو حبيت تعمل بشكل أفضل من كده اطرح 5 من 19 بقد كام؟ بقد 14. يبقى هنا 5. برضو اطرح 5 من 11 تبقى دي 6. لو حبيت تعملها بشكل صح يبقى 14 5 6. هنا يا شباب السباحة فقط 14، الرماية فقط 6، مشترك بينهم 5. إذا بدأ العام يوم الثلاثاء ما أول أيام العام الجديد؟ السؤال ده يا جماعة ناقص جملة مهمة جدا. ناقص يقول لك هنا إيه؟ يقول لك علما بأن العام مثلا 355 يوم أو 354 يوم اللي هو الهجري، أو يكون عام ميلادي يكون 300 مثلا 65. فالسؤال ده في كل الأحوال هنا جاي ناقص. طب أنا هفترض أي حاجة. هفترض مثلا ولتكن يا جماعة العام الدراسي قال لك كده ب 300 مثلا 54 يوم. أعمل إيه؟ اقسم على 7 اللي هي عدد أيام الأسبوع. يهمني الباقي الحل وليس الحل نفسه يا جماعة. 35 اسم 7 فيها الخمسة. 4 على 7 مينفعش تحط صفر. الباقي معانا كام يا جماعة؟ الباقي 4. واضح كده؟ هو بدأ يوم الثلاثاء يبقى هقول له أول حاجة ثلاثاء. تمام كده؟ 4 خميس جمعة. الصح يا جماعة يبدأ عندك كام إيه؟ بعد 4 أيام يبدأ يوم يا جماعة بعد كده السبت. يبدأ هنا السبت. بس خلي بالك هنا في حاجة، الإجابة في المنصف جاية الأحد. طب دي معناها إيه؟ معناها إن ده 55 يوم، يعني الباقي عندي 5 أيام. ثلاثاء 4 خميس جمعة سبت يا جماعة. يبقى اليوم اللي بعده يبدأ بيه هو الأحد. طبعا سبت ينتهي العام. سبت ينتهي العام يا جماعة. يبدأ بالإيه؟ بالأحد. الإجابة موجودة في المنصف. يبقى في السؤال ده لازم يقول لك في السؤال كمان علما بأن مثلا كده العام 300 مثلا 55 يوم. واضح كده يا شباب؟ ما انت افهم الحل وعلى اساسه حل بقى براحتك حسب الارقام اللي عندك. قارن بين 1 على نص زائد 7 او 2 على 15 يا جماعه، او 2 على 15. او حاول ابسط ده يا شباب. الاول البسط بواحد تحت هنا اوحد المقامات
عندك دي 2 يا جماعة اهي، عندك هنا كام؟ 1 زائد 14 كده يا شباب. عشان اخلي دي مقامها ده 1 اخليها 2، اضرب فوق وتحت فيها في 2 بقت 14 على 2. تمام كده، يعني بتساوي 1 على 15 على 2. مقام بس تطلع فوق تبقى بتساوي 2 على 15 يا جماعة، هي نفسها الطرف الأيسر. أختار ج. حصل جمع مسألة حسابية عادية جدا يا شباب، بس برضو محتاجة تركيز. تلاحظ عندك كده الفاصلة العشرية بعدها هنا رقمين، هنا بعد رقم واحد بس، عشان أجمع أو أطرح من الأفضل أخلي الخانات نفسها نفس العدد. هنا 2 يبقى هنا يا جماعة 2، أحط هنا صفر. خلاص كده بتجمع عادي 5 زائد الصفر. لو ما عملتش كده هتغلط. يبقى 5 وصفر يا جماعة 5، 2 و5 7، الفاصلة قبلتنا نحطها، 20 و9 يدينا 29، يبقى الحال 29 5% دي جي. إذا وزع 31 قلم على 3 أخوة بالتساوي، كم قلم باقي يا شباب؟ هقسم بس 31 قسمة 3 وأشوف الباقي كام يا جماعة. طبعا دي فيها 10، بقى معانا الواحد باقي. يعني 3 في 10 ب30، معانا واحد باقي. ينام شخص 8 ساعات يوميا، كم ساعة ينام في الأسبوع؟ طبعا ده برضه سؤال هدية يا جماعة. هتقولوا 8 بس ضرب 7 ب6 و50، يبقى ينام 56 ساعة في الأسبوع. قارن بين 2 س تربيع أو 2 س يا جماعة تربيع برضه. طبعا لو حبينا ننزل التربيع هنا يا شباب، ننزل التربيع ده هنا، انزل على الكل، يبقى هنا 4 2 تربيع ب4 س أس 2، لكن ده 2 س تربيع. الوحدة الأولى بتقول لي هنا بتقول لي إن الأول أكبر من التاني، صح؟ إن الأول ده أكبر. طب نجرب كده يا جماعة أرقام مثلا، جرب معايا. حط س ولتكن مثلا ب2، 2 تربيع بكام؟ الطرف اليمين تربيع ب4، 4 في 4 16، صح؟ طب والطرف اليسار تبقى كام يا جماعة؟ 2 تربيع ب4 في 2 ب8، يبقى الأول أكبر. واضح معايا؟ طيب لو كانت س يا جماعة ده بنص، مثلا بنص، يبقى نص أس 4 بكام؟ نص تربيع بربع، يبقى عندك 4 يا جماعة اهي ضرب ربع هيديني كام؟ 1. طب والطرف التاني برضه يا جماعة هقول له نص تربيع بربع، يبقى 2 في ربع هيدينا كام؟ 2 في ربع. تصل دي مع دي يدينا نص يا جماعة، يدينا هنا في الحالتين نص. يبقى الطرف الأول برضه في الحالة دي أكبر، يبقى اختار ألف يا شباب وأنا مطمن. اختار ألف. برضه أحب نتأكد السؤال ده غلط. طيب قارن بين 2 س لكل تربيع و2 س تربيع يا جماعة. طب هنا يا جماعة نحاول ننزل كده الأس ده، 2 أس 2 ب4، يبقى 4 عندك س أس 2، والطرف التاني 2 س تربيع. تمام كده. لو حطينا مثلا س بأي رقم ولتكن ب3 يا جماعة، مثلا س ب3، يبقى 3 تربيع ب9 في 4 ب36. طب والطرف التاني 3 تربيع ب9 في 2 ب18، كده الطرف الأيمن أكبر، صح؟ لو قلنا مثلا س بتساوي صفر، يبقى ده صفر وده صفر يا جماعة، صح؟ اختلف الأمور. لو قلنا س بتساوي سالب نص أو بتساوي نص، برضه يا جماعة هتلاقي عندك خلاف، فبالتالي طالما في اختلافات اختار على طول؟ اختار علاقات غير كافية. د. احسب مساحة الشكل يا شباب. هون طبعا الشكل ده عبارة عن شبه منحرف، مساحته بتساوي بتساوي نص مجموع قاعدتين. القاعدة عندك اللي فوق دي قاعدة وتحت قاعدة يا جماعة، دي كلها على بعضها قاعدة، ليه 6 ودي قاعدة. طب ليه قلت دي قاعدة ودي قاعدة يا شباب؟ بيوازوا بعض. خلاص كده شبه منحرف أعرفه إزاي؟ لما ألاقي فيه ضلعين بيوازوا بعض يا جماعة. فين الارتفاع؟ أهو 3، لازم يكون عمودي. يبقى القاعدة الأولى 4 والتانية 6 مضروب كله في الارتفاع اللي هو 3. 4 زائد 6 10، نص 10 5 في 3 ب15. كيس فيه 10 كرات صفراء و25 كرة حمراء،
إذا أضفنا عدد من الكرات الصفراء فأصبحت نسبة الصفراء للكل 2 على 3 يا جماعة. تمام كده. كم عدد الكرات الصفراء المضافة؟ هعمل إيه؟ خلي بالك النسبة اللي عندك اللي هي 2 إلى 3 يا جماعة أهي، أو على 3 هتساوي. قال لك هنا إيه؟ الصفراء إلى الكل. الصفراء يا جماعة اللي هنا 10، خلي بالك الكل هنا كام؟ 10 زائد 25 ب35، ولكن بعد الإضافة ضفت قد إيه؟ ضفنا س مثلا، أضيفها فوق وتحت طبعا، هنا وهنا. اضرب تبادلي يا شباب، تبادلي يبقى اضرب 2 في ده كله كده وده كده. 2 في 5 ب70 يبقى 70 زائد 2 س هتساوي 3 في 10 ب30 زائد إيه؟ 3 س. هات السنات مع بعض في طرف واحد، رقم في طرف واحد يا جماعة. 2 س من 3 س يبقى س بس، هتساوي كام؟ 70 ناقص 30 ب40. يبقى الحل ضفنا عندنا 40 كرة. ما هو العدد الموجب الذي حاصل ضربه في العدد الذي يليه يساوي حاصل جمعهما مع 19؟ هنا بجرب الحلول. 4 يا جماعة في العدد اللي بعده، 4 في 5 ب20. طب هل 4 زائد 5 زائد 19 ب20؟ طبعا لا. طب نجرب الخمسة، 5 في 6 ب30. طب هل 5 زائد 6 ب30 ولا لا يا جماعة؟ دي 11 زائد 19 بتساوي 30 برضه يا جماعة، صح؟ اختار الخمسة. يبقى أنا هنا بحل بإيه؟ بالتجريب. إذا كان الكتاب ب20 ريال والقلم ب10 ريال والمسطرة بريالين، قارن بين تمن 3 كتب وقلمين 3 مساطر. طب 3 يا جماعة في 20 ب60، زائد قلمين القلم ب10 يبقى 20، زائد 3 مسطرة بريالين يا جماعة، 3 في 2 ب6. أجمع كله يدينا كام؟ هذا 60 80 86. طب الطرف التاني كتابين، الكتاب ب20 يبقى 40 يا جماعة، 20 و20 40. 4 أقلام يا جماعة، 4 في 10 ب40. مسطرتين، المسطرة بريالين يبقى 4 ريال. جمع كله هيدينا 84. يبقى الطرف الأول أكبر، أختار ألف. إجابة ألف. س على 9 زائد 5 على 27 بيساوي 8 على 27. ما قيمة س يا جماعة؟ أنا هنا هوحد المقامات. المقام هنا 9 وهنا 27 يا جماعة، أوحدهم إزاي؟ اضرب دي في 3 ودي جنبها بقت 27، وكل مقام متوحد كده يا شباب. إذا اللي فوق ده 3 س زائد 5 بتساوي كام البسط يا جماعة هنا اللي هو 8. ودي الطرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى 3 س بتساوي كام؟ بتساوي 8 ناقص 5 ب3. اقسم طرفين على 3 وعلى 3، س هتساوي 1. إذا كان وزن قطعة البسكويت 5 من 10 جرام، فكم قطعة بسكويت وزنهم 40 جرام يا جماعة؟ بالضرب التبادلي القطعة الواحدة وزنها 5 من 10، اعتبرها نص مثلا، 5 من 10 اعتبرها نص، واحد أهو نص. طيب كم واحدة يا جماعة وزنها 40؟ أحط هنا 40 أهو، خلي بالك وزن مع الوزن، هنا العدد س. ضرب التبادلي يا جماعة يبقى س بتساوي إيه؟ 1 في 40 على نص. 40 قسمة نص أو قسمة 5 من 10 تطلع فوق يا جماعة دي 2 في 40 بكام؟ ب80. الحل يساوي 80. أحمد اختبر اختبارين في الرياضيات والعلوم. كان نسبة درجات الرياضيات في اليابان 6 إلى 4. أوجد درجات الرياضيات إذا كان إيه يا جماعة؟ الناس طبعا عندك هكتبها معلش تاني. رياضيات إلى علوم، هنا 6 إلى 4. تمام كده؟ إذا كان مجموع درجات الرياضيات والعلوم مع بعض 1000. طالما قال لي المجموع هجمع الأجزاء دي يا جماعة. 6 4 بكام؟ ب10. وقسم لي بقى 1000 على 10 هيديني 100. طب إيه هي 100 يا جماعة؟ دي قيمة الجزء الواحد، قيمة الجزء الواحد. اضرب 100 في 6 تجيب الرياضيات كام؟ 100 في 4 تجيب العلوم كام؟ يبقى هنا 600 إلى كام يا جماعة؟ 400. طلب مني إيه؟ أول درجات الرياضيات 600، أختار يا جماعة 600 ألف. طبق فيه 5 تفاحات 3 برتقالات 7 موزات، قارن بين نسبة البرتقال إلى الكل يا جماعة. البرتقال كام؟ 5 والكل تجمع كله يا جماعة، ده كده 8 و7 15
أبسط صورة أقسم على 5 على 5 يبقى تلت. يبقى عندك كده إيه؟ تلت. الطرف التاني يا جماعة خمس. طب مين أكبر، تلت ولا خمس؟ طبعا تلت أكبر. التلت أكبر من الخمس يا جماعة. أفكركم بالنظام المقارنة من كسرين برضو. لو التلت أهي مثلا وخمس، حبيت أقارن بينهم أعمل إيه؟ اضرب ده في ده وده في ده. 5 في 1 ب5، 3 في 1 ب3. اليمين أكبر يبقى ده أكبر. يبقى اختار هنا إيه يا شباب؟ ألف. إذا كان س زائد ص ب10 وس ناقص ص بصفر، أوجد قيمات إيه؟ س. أقول هنا س ناقص ص بتساوي صفر. لو جمعنا عليهم المرتين مع بعض، جمعهم كده مع بعض بالمعادلتين يبقى 2 س. طبعا ص تروح مع ص، سالب ص هتساوي 10. عم أقسم على س 2 وعلى 2، س هتساوي كام؟ 5. وطلب مني السين بكام؟ الصاد يا جماعة. أعمل إيه؟ بدل ما أجمع المعادلتين أطرح المعادلتين. تمام كده؟ طيب نشوف اللي بعده. إذا كان مجموع أعمار 3 أخوة يساوي 32 سنة عند ولادة الأخ الرابع، فعندما يكون متوسط أعمار الأخوان الثلاثة 12 سنة و3 أشهر، كم يكون عمر الأخ الرابع؟ طب هنعمل إيه هنا يا جماعة؟ قال لي عما يكون متوسط، يعني متوسط مجموعهم على عددهم، مجموع الأعمار على عددهم يا جماعة. بجيب المجموع على العدد اللي هو 3 بتساوي 12 سنة و3 أشهر، 3 شهر. تمام كده يا جماعة؟ المجموع أجيبه إزاي؟ اضرب ضرب تبادلي. المجموع بيساوي، اضرب 3 في الرقم ده يا جماعة. 3 في 12 ب36، يبقى عندك 36 سنة. و 3 في 3 بتسعة، 9 أشهر. طيب شوف الفرق بينهم كام؟ الفرق بين الرقم ده و 32 يا جماعة. طبعا كان عمرهم الأول، مجموع أعمارهم وقت ولادة الأخ الرابع 32. تمام كده؟ مجموع أعمارهم بعد فترة ما كان 36 و9 إيه؟ 19 يا جماعة. مجموع الأعمار أفرق اطرح كده من بعض. 36 سنة و9 أشهر طرح 32 سنة يا جماعة هيديني كام؟ هيديني 4 سنين و9 أشهر. طب ال4 سنين دي يا شباب الأول عبارة عن كام شهر كله؟ خليها كلها شهور وخلاص. السنة الواحدة 12 في 4 48. 48 يا جماعة زائد 9 كمان يديني 57 شهر. 57 شهر دول يا جماعة مقدار الفرق بينهم الزيادة. طب هل دي اللي قد إيه بالظبط؟ التلات أخوة مع بعض. طب أنا عايز أجيب الزيادة شهر الواحد بس، واحد فيهم، شخص واحد فيهم. اقسم على التلاتة يا جماعة. يعني دي مجموع، دي الفرق بين مجموع الأعمار التلاتة كلهم. أنا عايز شخص واحد بس أعرف زاد قد إيه. اقسم 57 على 3 هيديني 19. يبقى الفرق يا جماعة 19 شهر. اختار ألف. مزرعة مستطيلة الشكل أبعادها 40 و80 يا جماعة زي كده هون. 40 و80، طبعا 40 ده العرض و80 هو الإيه؟ الطول. طيب قال لي يوجد بها نخل بين كل نخلة ونخلة 8 متر. يعني هنا مثلا نخلة، هنا 8 متر يا جماعة بينهم. تمام كده؟ وبين كل نخلة والسور 8 يا جماعة. يبقى هنا كده، هنا 8 متر وهنا كمان 8 متر يا شباب. كم عدد النخل؟ هعمل إيه؟ أجيب مثلا يا جماعة كم عدد الصفوف ده؟ الصفوف فيها كم نخلة هنا؟ خلي بالك هسيب واحدة هنا، هسيب 8 وهنا هسيب 8 يا جماعة. تمام؟ اقسم 80 على 8 فيها 10، بس أنا سبت يا جماعة صف يبقى ناقص 1، يبقى هنا 9. بالمثل هنا يا جماعة 40 اسم 8 فيها كام؟ فيها 5 ناقص 1 يبقى 4. يبقى هنا 4 وهنا 9. الأعمدة عندي 4 أعمدة يا جماعة و9 صفوف. يبقى الحل كله بيساوي 4 في 9 بيدينا كام؟ 36 نخلة. هناك خصم 10% على المشتريات لكل 100 ريال، ولا تتجاوز قيمة التخفيض كام؟ 60 ريال. كم يخصم لشخص مشترياته 1400 ريال يا جماعة؟ طبعا لما أقول له 10% يعني 10 على 100 من 1400 يا جماعة، هي تغير الصفرين دول مثلا مع الصفرين دول
الحل هيساوي 140. يعني المفروض أخصم 140، بس هو قال لي حاجة مهمة جدا: لا يتجاوز الخصم كام؟ 60 ريال. خلاص كده يبقى هيخصم كام؟ 60 بس، ما تقولش 140. وزع مدرس 35 قلم على أساس طلاب، أعطى الثاني من التاني كم قلم يا جماعة؟ أعطى الأول. أعمل إيه؟ أعتبر الأول واحد، نسبة كنسبة، طبعا ده عدد، النسبة مش عدد، نسبة القيمة. التاني يا جماعة مثلي يبقى 2، التالت مثلي التاني يبقى 3، يبقى كام؟ 4. المجموع كله كام؟ 35. يبقى أجمع كلهم يا جماعة. لو قال لي كلمة فرق أطرح، مجموع أجمع كله، اجمع كله ده كده، اجمع الأجزاء. ها، 1 و2 3 و4 كام؟ 7. يبقى كلهم 7. أقسم 35 على 7 عشان أجيب إيه؟ عشان أجيب حاجة اسمها قيمة الجزء الواحد، هيديني 5. قيمة الجزء يا جماعة، اضرب بقى 5 في 1 نصيب الأول، 5 في 2 نصيب التاني، 5 في 4 نصيب التالت. فطلب مني إيه؟ كم قلم أعطى الأول؟ يبقى 5 في 1 ب5 يا جماعة، أختار 5. احسب محيط الدائرة. المحيط بيساوي القطر ضرب ق. القطر عندك كله ب6، يبقى الحل 6 ط. إذا كان دي يا جماعة أقرأها بالشكل الآتي: أقول له س أكبر من صفر وأقل من ص. واضح كده؟ س أكبر من، يعني أكبر من صفر يعني س موجب، بس أقل من ص. صح؟ قارن بين يا جماعة ص زائد س وس ص. والله هنجرب. حط مثلا س ولتكن ب2 وص بتساوي 3 يا جماعة، مجموعهم يساوي كام؟ 5. حاصل ضربهم يساوي 6. طيب هنا الحل يا جماعة أكبر. طب افرض عندك، طبعا هو ما قالكش هنا إن س دي عبارة عن عدد طبيعي ولا صحيح ولا كسر ولا لأ. هجرب الكسور برضو. قول مثلا نص وتلت مثلا، يبقى نص زائد تلت. شوف هيطلع برضه طرف تاني أكبر ولا لأ. لو أكبر نفس الشيء يبقى اختار بقى، اختلفت أقول له د. هروح يا جماعة المقامات، طبعا هنا أقول له هنا دي 6، هنا 3 زائد 1 يبقى عندك هنا 5. 3 أضرب على 6 على 2 فيها 3 في 1 ب3. 6 على 3 فيها 2 1 ب2، مجموعهم 5. 5 على 6. طب حاسب ضربهم يا جماعة، تلت ضرب كام؟ تلت ضرب نص، هيدينا سدس. الأكبر 5 على 6 ولا كام قلنا؟ سدس. طبعا 5 على 6 أكبر يا جماعة. الحالة دي اختلفت أهي، شوف الأولى كانت تاني أكبر، هنا دي أكبر. أختار د وأنا مطمن، د وأنا مطمن. معظم المسائل دي يا جماعة بتكون إجابتها البيانات غير كافية. احسب مساحة الجزء المظلل يا شباب. طبعا المظلل ده عبارة عن مثلث، مساحة المثلث بتساوي إيه؟ نصف القاعدة يا جماعة، القاعدة هي نص القاعدة في الارتفاع. فين الارتفاع؟ أهو اللي هو 6. طب ليش معنى ده؟ عشان دي قايمة يا جماعة، دي قايمة. نص القطر مع المماس بيكون من زاوية قايمة. تمام كده؟ طب محتاج أجيب دلوقتي إيه؟ أجيب مساحة القاعدة دي بكام؟ أجيبها إزاي؟ دي يا جماعة زاوية 30 ودي 60 درجة، يبقى دي كام؟ 60 درجة. 60 صح؟ خدنا نظرية بتقول لك إيه؟ الضلع المقابل لزاوية 60 يساوي نصف طول الوتر. قصدي بيساوي، معلش، جذر 3 على 2 من طول الوتر. يبقى الضلع اللي هو يا جماعة 6 ده بتساوي قد إيه؟ جذر 3 على 2. الوتر ده سميه مثلا وليكن س. طب أنا عايز أجيب الوتر بكام يا شباب؟ اضرب ضرب إيه؟ اضرب في مقلوب الكسر ده، يبقى س بس بتساوي 6 في 2 على جذر 3 يا جماعة، هتساوي 12 على جذر 3. لما أعمل إنطاق مقام أضرب وسط المقام في جذر 3 هتساوي كام يا جماعة؟ س. س هتساوي 12 جذر 3 على 3. لما أضرب كسر في جذر نفسه يختصر، يعني بتساوي 4 جذر 3 يا جماعة. يبقى ده هو كده الجزء ده كده 4 جذر 3. تمام كده؟ طيب أنا عايز أجيب دي أو دي، ما دي زي دي بيساوي بعض يا جماعة، نص قطر نص قطر. نظريتها بتقول لك إيه؟ الضلع المقابل للزاوية 30 يساوي نصف طول الوتر. يعني نصف ده، يعني ده بيساوي كام؟ ده بتساوي 2 جذر 3 يا جماعة. يبقى ده كمان برضه 2 جذر 3. احسب لنا المساحة، نصف القاعدة اللي هي 2 جذر 3، ارتفاع اللي هو 6، نص مع الاتنين يا جماعة راح، تبقى الحالة عندك ب6 جذر 3.
ما هو قيمة س يا شباب؟ طالما عندك في توازي، دي زاوية دي بتساوي دي بالتناظر، يبقى س بتساوي 40. إذا كان 100 مللي من عصير الرمان ب 75 سعر حراري، و100 مللي من الكولا ب 110 سعر حراري، قارن بين أول حاجة مع عدد السعرات الحرارية في 100 مللي من عصير الرمان، كام دي؟ ب85. طيب عدد السعرات الحرارية في 100 مللي من عصير يا جماعة البرتقال، مش معروف أصلا، مجهول. عارف بكام ده؟ ده بالكولا عندك ب110، لكن ده بكام؟ معرفش. تمام كده يا شباب؟ أقول له ده بيانات غير كافية. كم 10 في 762 يا جماعة؟ لما يقول لي كم 10 احذف أول رقم، يبقى حلك حل 76 يا جماعة، اختار 76. لو قال لك كم 100 احذف أول رقمين، وهكذا يا جماعة. تمام كده؟ الحل عليك ب 76. إذا كان عدد طلاب الصف السادس الابتدائي 14 طالب، وحصل جميعهم على 10 درجات في الاختبار، ما الوسيط؟ كلهم 10 يا جماعة، هم 14 رقم، كلهم 10. الوسيط اللي هو اللي في النص، عامة اللي في النص هيبقى برضه 10، مفيش أي فرق، اختار 10. ساعة كل 3 ساعات تتأخر دقيقة. بعد 5 أيام في الوقت، كان الوقت 48 دقيقة، الساعة 48 دقيقة، كم دقيقة اتأخرت يا جماعة؟ طب نجيب الأول التأخير في اليوم الواحد. قلنا لو عندك أهو التلات ساعات، 3 ساعات بتأخر إيه؟ بتأخر دقيقة واحدة. طب اليوم فيه 24 ساعة يا جماعة، 24 ساعة هتأخر كام في اليوم الواحد؟ ضرب تبادلي. تمام كده؟ اعتبر مثلا سيبك من سن دي، خليها سن هنا كمجهول، يعني كمجهول مش ساعة. سين هتساوي ايه؟ 24 ضرب 1 اسمه 3، يعني 24 على كام؟ على 3 فيها 8. يعني الساعة بتأخر في اليوم الواحد 8 دقائق. طب في 5 أيام اضرب 8 في 5 ب40 دقيقة يا جماعة، يبقى أقل في 5 أيام 40 دقيقة. إذا كان نسبة الكرات الحمراء إلى الكرات الغير حمراء 1/4، كم نسبة الكرات يا جماعة الحمراء؟ السؤال ده جه أكتر من مرة بلخبط الناس. خلي بالك نسبة الكرات الحمراء معناها إيه؟ معناها الحمراء إلى الكل. طب الحمراء عندك هنا مش قلنا 1، والتانية الغير حمراء 4، يبقى الكل عندك بكام؟ الكل ب5، يبقى الحمراء 1 إلى 5 يا جماعة. طب عايز أخليها نسبة مئوية، يعني أخلي له 100، اضرب بسط ومقام، اضرب هنا في كام؟ يعني 1/5 أو خمس، اضرب بسط ومقام في 20، يبقى دي في 20 ودي في 20، هتساوي 20 على 100، يعني 20% يا جماعة، 20%. تمام كده؟ لو كان قال لك أوجد نسبة الحمراء بس إلى الغير حمراء ربع، اللي هي على 25، الحل عندك ب20. قارن بين يا جماعة س وصاد. تلاحظ المثلث متطابق الساقين، يعني الزاوية زاوية القاعدة متساوية، دي بتساوي دي، إذا المكملة بتساوي المكملة، س بتساوي ص. أختار هنا ج متساويتان. أوجد مساحة الدائرة الصغيرة يا شباب. تلاحظ عندك النص قطر هنا 8، اللي هو نفسه إيه؟ القطر كامل هنا يا جماعة، لو 8 يبقى النص قطر عندك بكام؟ ب4. طب ليه جبت نص قطر مش القطر؟ عشان مساحة الدائرة بتساوي ط نق تربيع. نق هو نص القطر يا جماعة، نص القطر ب4 تربيع ب16، يبقى 16 ط. أوجد مساحة الجزء المظلل. طيب دي يا جماعة 8، يبقى ده كله 8، يبقى دي ب4، خلي بالك، وده 4، نص القطر ب4. طيب عامل ايه يا شباب هنا؟ هجيب مساحة نصف الدائرة الكبيرة يا جماعة، نصف دائرة بس مش دائرة كاملة، اللي هي بتساوي ايه؟ نص ط نق تربيع، نق بكام؟ ب8 تربيع ب64، يبقى 64 ط. طرح مساحة الدائرة يا جماعة هي الصغيرة، نص القطر ب4 تربيع ب16، يبقى 16 ط. طب احسب كده يا جماعة، يلا 64 في نص ب32، يبقى 32 ط ناقص 16 ط يدينا 16. جذر 6 على جذر 2 بتساوي كام؟ طبعا من لا جذر على جذر نقسم عليه، هو نفسه جذر 1، 6 على 2، نحطهم كلهم في جذر واحد بس يا جماعة، يعني هتساوي جذر 3. حل بجذر 3.
عندي أرقام مكعب في 3 أوجه لونها أخضر ووجهين أحمر ووجه أزرق. ما احتمال يا شباب أن يكون الوجه العلوي أحمر؟ الأحمر كم واحد عندك؟ 2 والكل على بعضه كام؟ 6. اختصر أبسط صورة على 2 وعلى 2 هيديني تلت. لما أقسم يا جماعة على 2 تلت ألف. كم عدد المشابك اللازمة لتجفيف 13 قطعة مستقيمة يا جماعة؟ لو عندي مثلا قطعة واحدة بس، قطعة ملابس واحدة فقط زي كده، محتاج كم مشبك؟ محتاج عندك مشبكين. لو قطعتين جنب بعض محتاج كم مشبك؟ 3 مشابك، دي مشتركة بينهم صح؟ من هنا اعمل ايه؟ زود دايما واحد يا جماعة، يبقى عندك 14 مشبك. السؤال التالي، إذا كان س بتساوي 2 قارن بين 4 أس س و2 أس س زائد 2 يا جماعة. حط س ب2 وشوف. 4 أس س يعني بتساوي 4 أس كام؟ 4 أس 2 يعني بتساوي 16. طيب الثانية 2 أس س يعني أس 2 زائد 2 يعني 2 أس كام؟ أس 4 برضه بتساوي 16 يا جماعة. أختار ج. والسلام عليكم.